بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم الدكتور احمد نعيم مدرس باثولوجي. النهارده هنتكلم على ريبير او هيلينج. الهيلينج دايما بيتعرف ان هو replacement of the damaged tissue by new healthy one. يعني لما يحصل دامج للتيشو، طبعا عرفنا قبل كده انه دايما بيحصل رياكشن اللي هو اسمه انفلاميشن، وبعد ما يحصل الانفلاميشن بتبتدي بعد كده بقى التيشو عايز يعمل هيلينج، عايز يرجع المنطقه دي زي ما كانت، يبقى يحصل removal of the dead tissue and replacement by the same type of tissue. يا ريت في عمليه اسمها regeneration. يعني ايه regeneration؟ يعني اعاده تخليق. ري يعني اعاده، جنريشن يعني تخليق، نعمل اعاده تخليق للتيشو اللي كان موجود في هذا المكان. او في احيان تانية بنضطر نعمل replacement by fibrosis by fibrous tissue. في البرين بس او في CNS بيبقى اسمه gliosis، بس هو نفس التركيب. طيب يعني يا اما ان انا هعمل نفس النوع من النسيج، يا اما ان انا هعمل replacement by fibrous tissue. ايه اللي بيتحكم في ان انا هعمل ده او ده؟ في كذا فاكتور بيتحكموا في الريبير. اهمهم في حاجات اسمها general factors وحاجه اسمها local factors. general factors زي ايه؟ الايدج بتاع العيان، سن، طبعا كل ما كان السن صغير كل ما كان الهيلينج اسهل واسرع. نيوتريشنال ديفيشنسي، لو حد طبعا عنده نقص في فيتامينز مينرالز الكلام ده بيبقى اكيد. الكالسيوم مثلا تلاقي انه الهيلينج بتاع البون ابطا. لو العيان بياخد دراجز زي مثلا ستيرويدز، بياخد كورتيزون، ده بيأخر الهيلينج. لو العيان عنده اندوكراين ديزيز زي الدايابيتس او كوشنج سندروم اللي هي فيها انكريز في الكورتيزون ليفل، ده بيأخر الهيلينج. دي كلها جنرال فاكتورز، الصحه العامه بتاعت العيان. وفي لوكال فاكتورز. يعني ايه لوكال فاكتورز؟ هي الاماكن اللي موجوده يعني في مكان الدمج نفسه، في مكان الانجري. السيفيريتي اوف دامج، قد ايه من التيشو دامج، يعني لو كميه كبيره من التيشو دامج ولا كميه صغيره. طبعا لو كميه كبيره هيبقى الهيلينج بتاعها اصعب من لو حته صغيره بس مينيمال دامج. بلاد سبلاي، هل بلاد سبلاي كويس ولا بلاد سبلاي اتاثر؟ ما ممكن الانجري دي جت قطعت بلاد فاسل، بالتالي المنطقه دي مش واصل لها بلاد فاسل كويس، مش واصل لها بلاد سبلاي حلو، وبالتالي البلاد سبلاي هو فاكتور مهم جدا في عمليه الهيلينج. persistent infection or foreign body، يعني في المنطقه دي انفكشن، يعني الانجري دي عملت انفكشن دخلت بكتيريا، وبالتالي مش هينفع يحصل هيلينج غير ما نعالج البكتيريا اللي موجوده دي. او في فورين بادي، واحد دخل في ايده مسمار، دخلت في ايده ازازه، اوكي، في فورين بادي، في جسم غريب موجود، هو ده معنى فورين بادي. طبعا طول ما هو الفورين بادي ده موجود ده بيأخر الهيلينج، لازم نشيله عشان يحصل هيلينج كويس. او اخر واحده دي وهو ده اهم فاكتور فيهم، حاجه اسمها ability of the tissue to proliferate. هي قد ايه قدره التيشو انه يعمل proliferation، انه يكون سيلز جديده. بنقسم السيلز على حسب قدرتها على الريجنريشن الى 3 انواع. في سيلز اسمهم لابايل سيلز، ودول بي عندهم قدره على الريجنريشن لا نهائيه، على طول بيقدروا ينقسموا في اي وقت تحت اي ظرف، ما لهمش ليميت، unlimited. زي ايه؟ زي السيرفيس ابيثيليال سيلز او السيلز بتاعه البلاد. اوكي، لو حد حصل له هيمرج على طول تلاقي البلاد سيلز ابتدت بوم مارو يشتغل ويعوض البلاد سيلز دي. سيرفيس ابيثيليوم، انا وانا بعمل الحركه دي كده تلاقي في مئات من الابيثيليال سيلز وقعت، على طول يقدر ان هو يريجنريت ويعوض نفسه. اوكي، اسمهم لابايل سيلز. وفي سيلز تانيين اسمهم بيرمننت سيلز، خلايا دائمه. من اسمهم كده واضح ان هم بيتخلقوا مره واحده بس، يعني ما عندهمش اي قدره على البروليفريشن خالص. لو السيلز دي حصل فيها دامج مش هنقدر نعوضها. زي ايه؟ زي السيلز بتاعه الماسلز، السكيليتال ماسلز او الكاردياك ماسل، خلاص، العضلات، او عضله القلب، او الCNS اللي هو البرين والسباينال كورد. دول بيرمننت سيلز. يعني ايه؟ يعني لو حصل فيهم دامج مش بنقدر نعوضهم، بنملى مكانهم فايبرس تيشو، بنعمل ريبليسمنت باي فايبرس تيشو، الا ان احنا ما نقدرش نخلق من الخلايا دي تاني، ما نقدرش نعمل منهم تاني، ما نقدرش نعمل ريجنريشن. النوع الثالث بقى من الخلايا هو بين البنين. احنا عندنا لابايل، قدره لا نهائيه على الريجنريشن، بيرمننت مفيش ريجنريشن خالص. النوع الثالث اسمه ستيبل سيلز، والستيبل سيلز دي بتقدر تعمل ريجنريشن بات within ليميتس، يعني ليها ليميت. ايه هو الليميت بتاع الستيبل سيلز؟ الليميت بتاع الستيبل سيلز انها تكون الفريم ورك بريزيرفد، الاستراكشر العام موجود وبريزيرفد. يعني ايه؟ يعني ايه الاستراكشر العام؟ يعني زي مثلا لو احنا موجودين في اوضه كده وجيت انا خليت العواميد وهديت بس الحوائط الموجوده، وجيت بعد كده جبت مهندس قلت له لو سمحت رجع لي المبنى ده زي ما كان. هل سهل الموضوع؟ سهل، لان هو عنده الفريم ورك موجود، عنده العواميد موجوده والسقف موجود، هيبتدي يملى الحيطان ما بين العواميد، يرجع المبنى زي ما كان ويرجع الاوضه زي ما كانت. ده اسمه preserved framework، يعني انا محافظ على الاستراكشر العام.
انما لو الانجري كانت عنيفه جدا، يعني انا جيت دمرت شلت العمدان وقعت السقف على الارض وجبت حد مهندس قلت له لو سمحت رجع لي الاوضه زي ما كانت او المبنى زي ما كان، هيرجعه؟ ممكن يرجعه، بس هيعمل لي عمود هنا كده في النص وهيعمل سقف كده ويعمل حيطه هنا، هيبتدي يعمل بقى تصوره هو كويس، لان هو ما عندوش فريم ورك يشتغل عليه. هي دي الفكره بتاعت الستيبل سيلز. ستيبل سيلز لو الانجري بتاعتها مينيما مايلد بتبتدي تعمل ريجنريشن عادي خالص، زي الليفر سيلز مثلا. الليفر سيلز دي ستيبل سيلز، لو حصل فيها مايلد انجري بمثلا فيروس اسمه هيباتيتس A تقدر انها ترجع بسهوله تعمل ريجنريشن عادي خالص. انما لو حصل فيها انجري بفيروس عنيف جدا زي هيباتيتس سي او هيباتيتس بي بيعمل سيفير انجري، بيعمل ديستورشن اوف ذا فريم ورك، ساعتها لازم يحصل ريجنريشن مع فايبروزس، الاثنين بيحصل. اوكي طيب الريبير باي فايبروزس بيبقى ليه مراحل بيمشي فيها. اول مرحله هي حاجه اسمها جرانيوليشن تيشو عشان نكون نسيج ليفي، بعدها فايبرس تيشو اللي هو النسيج الليفي، واخيرا يحصل له ماتوريشن يبقى اسمه ماتيور سكار تيشو. طيب اللي هو ناضج يعني. الجرانيوليشن تيشو ده بيبقى معمول من ايه؟ تحت الميكروسكوب تلاقيه معمول من بلاد فيسلز وفايبروبلاستس. الفايبرس تيشو بيبقى معمول من بلاد فيسلز وفايبروبلاست وكولاجين. الفايبروبلاست دي هي اللي بتطلع الكولاجين، وفي الاخر عشان يحصل له ماتوريشن لازم بقى البلاد فيسلز دي تختفي خالص، يبقى عباره عن بس جاست فايبروبلاست اند ماتيور كولاجين. وتبتدي كمان الفايبروبلاست بتاكواير فانكشن اللي هي بتاعه العضلات، تاخد فانكشن من العضلات اللي هي الكونتراكشن، تعمل حاجه اسمها مايو فايبروبلاست. اوكي تلاقي عشان السكار يصغر حجمه خالص خالص يبقى يعمل كونتراكشن. خلاص هو اكشوالي على فكره بيعمل حاجه اسمها كونتراكشر. يعني ايه كونتراكشر؟ كونتراكشر اللي اخرها يو ار اي، يعني بتكونتراكت مش بتريلاكس، عكس الماسلز. الماسلز بتعمل كونتراكشن اللي هي اخرها اي او ان، يعني ان هي بتكونتراكت تنقبض وتريلاكس. اوكي انما المايوفايبروبلاست جاست بتعمل كونتراكشر، يعني بس بتصغر حجمها انما مش بتعمل ريلاكسيشن. اهي دي صور الكلام اللي كنت بكلمكم عنه. ده منظر الجرانيوليشن تيشو جروسلي كده، بيبقى ريد جرانيولر تيشو. خلاص ده ابتدى يحصل، هيحصل فيه هيلينج باي فايبروزس، هيعمل سكار بعد شويه. كويس. معمول من ايه تحت الميكروسكوب؟ معمول من كابيلاري فيسلز، هم دول الفيسلز، والسيلز السبندل دول هم الفايبروبلاست. يبقى كابيلاري فيسلز كل دول عباره عن كابيلاريز، الملايين النقط الحمراء دي اللي هي الريد بلاد سيلز، وحواليهم فايبروبلاست. اهو ده الجرانيوليشن تيشو معمول من كابيلاريز، كابيلاري فيسلز، واللي ما بينهم دي عباره عن فايبروبلاست. اوكي كابيلاريز اند فايبروبلاست، هي دي الصور بتاعه الجرانيوليشن تيشو. طيب لما يبتدي يحصل له ماتوريشن شويه يبتدي يكون ايه؟ يكون كولاجين باندلز. يبقى عندي الكابيلاريز موجوده، الفايبروبلاست موجودين، وكمان ابتدى يكون هذه الباندلز اللي هي اسمهم كولاجين. يبقى دي المرحله دي اسمه فايبرس تيشو. بعد كده دخل على المرحله الثالثه اللي هي ماتوريشن، اختفت فيها البلاد فيسلز جاست بس ان انا شايف كولاجين باندلز، ده اسمه ماتيور فايبرس تيشو او ماتيور سكار. يبقى المراحل تاني ثلاثه. اول مرحله جرانيوليشن تيشو اللي هي كابيلاريز وفايبروبلاست، ثاني مرحله الفايبرس تيشو اللي هو كابيلاريز وفايبروبلاست وكولاجين، يبقى اسمه فايبرس تيشو. المرحله الاخيره هو ماتيور سكار اللي اختفت فيه بلاد فيسلز، هو اسمه ماتيور سكار او ماتيور فايبرس تيشو. طيب مايوكارديال سكار، هاخد اكزامبل للمايوكارديوم. ايه هو المايوكارديوم؟ اللي هي عضله القلب. من شويه قلت لكم انه الكاردياك ماسل دي اني تايب اوف سيل، هي بيرمننت سيل. بيرمننت سيل يعني سيلز ما عندهاش اي قدره ابدا على الريجنريشن. طيب لو عضله القلب الكاردياك ماسل اللي هي المايوكارديوم حصل فيها انجري، زي نموذج شهير جدا انه حد يحصل له جلطه في القلب اللي هي بيسموها مايوكارديال انفاركشن، حته من عضله القلب ماتت. طب الجزء اللي مات في عضله القلب ده العين ربنا كتب له السلامه وعاش، هو عاش، الحته اللي ماتت في عضله القلب دي هيحصل لها ايه؟ احنا اتفقنا مش هتقدر تعمل ريجنريشن، هتعمل ايه؟ هيلينج ازاي؟ ريبليسمنت باي فايبرس تيشو. فالفايبرس تيشو اللي هيتكون هنا في الحاله دي هو فايبرس تيشو اتكون جوه عضله القلب بيسموه مايوكارديال سكار. دي صوره النورمال مايوكارديوم، دي صوره هتعرفوها later on في الهيستولوجي. دي منظر الكاردياك ماسلز اندر ذا مايكروسكوب، ده النورمال. طيب نورمال كاردياك ماسل، كويس، اللي فات دياجرام، ودي صوره حقيقيه لنورمال كاردياك ماسل. احنا عايزين نشوف بقى الكاردياك ماسل لما يحصل فيها سكار، مايوكارديال سكار، هو ده اللي يهمنا النهارده. الجزء اللي على الشمال ده هو الجزء اللي فيه الكاردياك ماسل، والجزء اللي على اليمين ده هو الحته اللي حصل فيها
دامج اللي هي حصل فيها نيكروزس وحصل فيها ريبليسمنت باي فايبرس تيشو، تلاقي كلها معموله من كولاجين باندلز، وممكن تلاقي فيها بلاد فيسلز على بسيط خالص، ده اللي هو فايبرس تيشو لسه معمول قريب في المرحله اللي هي في النص بعد جرانيشن تيشو. في الاخر خالص لما البلاد فيسلز تختفي هتلاقي كله بس معمول من كولاجين باندلز، يبقى ده بقى سكار، ماتيور سكار تيشو. طيب عايزين نشوف صوره حقيقيه، دي صوره حقيقيه بتاعه مايوكارديال سكار. نيجي نبص على الصوره دي تلاقي انه هنا الكاردياك ماسل هي الاجزاء الغامقه دي، الجزء الغامق ده هو الكاردياك ماسل، والجزء اللي في النص ده الفاتح شويه اللي لونه بينك ده هو السكار. وليه هو لونه فاتح كده؟ زي ما اتفقنا لانه كله معمول من كولاجين باندلز، مفيش اكتر من كده، هو عباره عن كولاجين باندلز اللي هو البيل سكار ده بين ذا الدارك ريد او البينك مايوكارديال ماسل. اوكي ده اسمه مايوكارديال سكار. صوره كمان هنشوفها للمايوكارديال سكار، يبقى الجزء الفاتح هو السكار والجزء الغامق هنا هو الماسل. صوره ثانيه اهي، دي الجزء الغامق اللي انا بشاور عليه يا شباب ده هو ايه؟ هو ده الكاردياك ماسل، الاجزاء الغامقه دي. طب والاجزاء الفاتحه دي هي ايه؟ هي دي اجزاء السكار، هي دي اللي حصل فيها الفايبرس تيشو، الحته دي هي اللي حصل فيها انفاركشن وحصل ريبليسمنت باي فايبرس تيشو، كلها عباره عن كولاجين باندلز، مفيش اكتر من كده. يبقى ده مايوكارديال سكار. فين السكار؟ هو الجزء الفاتح والماسل هي الجزء الغامق ده. اوكي يبقى مايوكارديال سكار. صوره كمان نفس القصه بالظبط، اللي على البريفري دول هم الغامقين دول هي الماسل باندلز الكاردياك ماسل، واللي في النص ده هو البيل فايبرس تيشو اللي هي كولاجين باندلز اللي هو المايوكارديال سكار. ده السكار ودي الماسل. صوره بقى جروس بيكتشر، بشوف المايوكارديال سكار بس جروسلي از جروس بيكتشر. دي عضلة القلب خدنا فيها لونجيتيودينال سكشن كده بالطول، ونبص عليها عضلة القلب المفروض زي ايه عضلة كده يبقى لونها اللون البني الغامق ده اهو، شايفين المايوكارديوم؟ يس هو ده الجزء اللي لونه غامق ده. الاصفر اللي بره ده فات كده بيبقى حوالين الهارت، سيبك منه مش مشكلة، المهم انا دلوقتي بتفرج على الماسل. اوكي هي دي المايوكارديوم عضله القلب. عضله القلب ماشيه معايا كده المفروض تكون مكمله لحد ما وصلت هنا اهي، دي عضله القلب، يعني المفروض كل ده كان يبقى باللون البني وكان يبقى تخين كده اللي هي المايوكارديوم عضله القلب. ايه اللي حصل في الحته دي؟ الجزء ده حصل فيه انفاركشن، الجزء ده مات، حصل فيه مايوكارديال انفاركشن، حته من عضله القلب ماتت نتيجه مش واصل لها دم كفايه. كويس، والعيان الحمد لله ربنا كتب له السلامه وعاش، وابتدى يحصل هيلينج، ابتدى يحصل ريبير. مش هيقدر يعمل ريجنريشن، هيعمل ايه؟ ريبليسمنت باي فايبرس تيشو. اهو ده السكار اللي في عضله القلب اهو، هو ده، هي دي احنا شفناه من شويه تحت الميكروسكوب، دلوقتي شايفينه جروسلي بعينينا اهو. دايما السكار او النسيج الليفي يبان باللون الجريش وايت كده، يبقى لونه مبيض، هو ده السكار اللي موجود جوه عضله القلب، يبقى سكار appear grayish white between the reddish او brownish muscle of the heart. اوكي دي longitudinal section، ده cross section، خدت cross section في الهارت، عضله القلب اهو، ده الليفت فنتريكل وده الرايت فنتريكل، البطين الايمن البطين الايسر، ودايما العضله لونها اللون البني ده. بصوا بقى في الحته دي مشاورين عليها بالارو بقى بلونها فاتح كده جريش وايت، ده لون النسيج الليفي. اوكي ده لون الفايبرس تيشو اللي موجود في الحته دي، يبقى ده هو المايوكارديال سكار موجود في القلب. اوكي ده الوصف بتاعه اللي هو الكلمتين دول، ده سكار appears grayish white in the reddish muscle، والتشخيص مايوكارديال سكار. اشكركم يا شباب ونلتقي على خير.